The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect أهلا harmony. بك في مواجهة A young الأبطال. man catches fire. This is Phoenix. 5 ثوان حتى يصل الخصم إلى ساحة المعركة. اسحقهم. يمكننا فعل انطلقت جميع القوات. سأحرق الأرض تحت أقدام من يعترض طريقي. ينطليان علي بعد الآن. أصبر جسدك لتخترق العدو. تعويذة المعركة للعدو في وقت الانتظار. بهيبتي يوم الصيام. أصبر جسدك لتخترق ركز في مباراة جديدة. أصبر جسدك لتخترق
Electric Boogaloo. فقد الحديث حفظ مزدوج. بدأت أرجع جسدك لتختار
القوة التي تجري في عروقي ليست لي. بدأت أجري. مزدوج. ميا، ليلة طويلة أخرى بدون هاجم النار. دمر أحد أبراجنا. تتوسع. هاجم النار. ولو أرسلت رمحي مع جبال لكان بهيبتي يلقى السلاح. قتل العدو. قتل مزدوج. قتلت عدوا. Super tanking. Super damage. المهارة القصوى جاهزة. دمر حليفك برجا. دمر حليفك برجا. دمر حليفك برجا. تعويضة المعركة غير جاهزة. دمر حليفك برجا.
الغرض.